في حالة يرثى عليه. ها، فنيلة واحد وابتكة سروال. ها، دم كيزن دي وعربة، هل لديها بنزين؟ ما عندها، ما شنو ده. انت امورك جاي ده اخوي، من شوية الاسترلين بتاعك ده كده، خش علينا بالغاز طوالي، ما عندك اي مشكلة، خش. ها، انا نعمل لك تفاصيل، نسلموك للكبك جيش، تدينا زيت كل يا زول. انا يا زول نسلموك للكبك، تدينا لندن، نشغلوك لندن يا زول، كلهم get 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 get، ادينا زيت كله. ها، انت هسه تاني يا زول بدك تمشي انت براك براك براك. قلت اقسم بالله انتوا بقيتوا اكعب من الادو ده. انتوا الادو ده الهسه معاكم ده، انتوا اكعب من ده. براك قلت براك، انا ما قلت الكلام ده، معناته انا هنا كويسين. ها، ده ذاته بوريك انه انا هنا كويسين. الجيش ده كويس عديل، ما عنده سلوك حق الجماعة دي. انت براك قلت الكلام ده، والكلام ده حقيقي بالمناسبة، وانت قلت وقت السخن جد جد، قلت لهم والله انا الكلام ده في الجماعة ادانا ما لقينا الكلام اللي قلت لهم ده من ادونا ما لقينا، نلقاه من دي ولا نلقاه من دي. هنا انت اثبتت لنا حاجة مهم جدا جدا، انه اننا كويسين. وعشان نوروك اننا كويسين، انت هسه عمل لنا contact. انا هسه يا زول هسه نجوك، ممكن نجوك بهليكوبتر ذات، نجوك كر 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 كر، ينزل لك منزلات زي كتفوك كوف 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 كوف، نخبشوك نتخارج. ها، هيبة دولة يا زول، عظمه على عظمه. عدينا GPS بالظبط. فهسه نجوك بس، خش لك في كركور، خش لك في حجر، انا نجوك يجيبوا لك مويه تاكل تشرب يا زول، نودوك هناك تستجوبك، تكون قاعد في الكنجر سجن. انت تاني ما عندك هذا عشان تكسر ثلج لفلان وعمر البشير، ولا زمنك ده خلاص قدر. لكن تدوك طوب كده باقي عمرك ده، سلموك لبوليس الخيامة، تدوك طوب هذا قريبك، بيجيك بوليس قال يقول لك fucking قوم فوق، ها شرب، يقول لك قوم يا هذي، تدوك طوب. انا تقول لها الشطر، تدوك طوب، تاكل وجبة فول، وجبة عدس، فيعالجوك، تدوك طوب يا قريبك. شفت تلبس اسمه برطلب، اللبس بتاع السجون ده، انت هناك في الاصلاح وكده السجون نلبسوك برطلب يا مستر بخال. ها، بتكه تدوك طوب يا قريبك باقي عمرك ده يا قريبك. اسال الله يوم من الايام شنو ممكن تهذا، فالعادة تذكر شيبان انت كنت كفيت تعظيم، تعمل لك كمينة براك انت ده. ها، كمينة من 100,000 طوبة كده تدق براك كده، بس انت قال صباحات بقول لك مستر، ها قوم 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 يا قصدي تشتغل بس صباح ومساء، بوليس ده يمشي معك ويجي بس حراسات بجا بجا بس داك مالتا دموع ده تفاصيل. ها، ده التوريا، تدق التراب ده، تمرق التراب، تبله، تعجن نظيف، في صوت هناك، تعجن نظيف، ما علينا قريب وتشتغل نظيف، طوباية ده يكون املس، ده شغلك.